اللهم يا مالك الملك، يا من في ملكه مقيم وفي جلاله عظيم وعلى عباده رحيم وبكل شيء عليم. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان والعافية في الأبدان. اللهم فرج همنا ويسر أمرنا واقضي حوائجنا واغفر لنا وارحمنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم يا مالك الملك. الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يومنا النهارده اكلة سمك جميلة كده ولذيذة، حبينا نعمل جنبها شوية سلطات كده وبتنجان مملح وحاجة ايه اخر فل. مش الف سلام. البتنجان زي ما انتم شايفين الخلطة بتاعته، انا عملت البتنجان ده توم وفلفل وخضرة وكله ضربته في الكبة وحطيت عليها هريسة شطة وظبطت الدنيا خالص كده، والليمون بقى والخل والكمون وقليته كده وظبطته زي ما انتم شايفين. جنب السمك حاجة كده عظمة. جبت بقى فلفل زي ما انتم شايفين كده وقليته، يعني قليته بقى محمرتوش، يعني قليته اللي هو قلية خفيفة بحيث يكون طري. هنعمله ايه؟ هنعمله سلطة فلفل. شفاك الله وعافاك يا حبيبي. معلش بقى صوت ريان تعبان معايا. الحمد لله الولاد متظبطين من بداية النوة بتاعت الشتاء دي، الحمد لله على كل حال. زي ما انتم شايفين بعد ما قليت الفلفل تمام بشيل القشرة اللي موجودة من بره علشان انا ههرسه بالهراسة او بايد الهون او يتضرب في الكبة، بس انا بصور لكم وهو النور قاطع والله، يعني انا بعمل كل الحاجات دي على كشاف الموبايل. الاضاءه اللي انتوا شايفينها سامحوني عليها لان كان النور قاطع، فمش هينفع ان انا اعمله في الكبه. المفروض ان انا بعمل سلطه الفلفل دي في الكبه تمام، لكن طبعا كان النور قاطع فالحمد لله حبيت امشي نفسي يعني. طبعا كنت في البدايه خالص مسكت السمك بقى غسلته غسله حلوه كده محترمه وكنت مظبطاه ونقعاه، وبعد كده عملت له بقى ايه حشوه جميله كده من بهارات سمك على توم على هريس شطه، وكنت حشياه ومتبلاه من بره وجوه كده، وكنت حشياه بقى كده ومظبطاه وسايباه على جنب كده علشان يتشرب في التتبيله اللي انا عاملاها له. وقلت على ما يتشرب في التتبيله بتاعته انا اعمل السلطات بقى اللي احنا بنحبها كده جنب الاسماك. ما هو السمك بصراحه ما يحلاش الا بالرز الصياديه والسلطات الجميله اللي جنب منه، التحابيش دي هي اللي بتحلي الاكله بصراحه تمام. فالفلفل زي ما انتم شايفين نطلع بقى البذر والحاجات اللي فيه ده ونقشر القشره اللي من بره دي كده تمام، تقشير محترم عشان يتهرس معانا بايد الهون تمام ويتعامل معانا كويس، الورق ده ما يضايقناش في حاجه. هنجيب بقى، انا جربت بالهراسه بس ما اتهرسش كويس معايا بالهراسه بصراحه، فحبيت لا ايد الهون كانت اسرع واحلى تمام، وخليته لي ناعم خالص زي ما انا عايزاه تمام. بصوا هنا بقول لكم جبت ايد الهون بقى وايه ابتديت اظبط الدنيا كده. بصوا هنا لما هرسته خالص شايفين الجمال بعد ما اتهرس خالص كده، وهنبدا بقى نتبل التوابل بتاعته، نحط له التوابل بتاعته. كان باقي ايوه الخلطه اللي بتاعت البتنجان دي حطيتها عليه، وحطيت بقى كمون وكزبره وملح، وجبت طحينه بقى ونزلت عليه بالطحينه. سيبها ونزلت عليه بالطحينه كده، ودول شويه ليمون بقى محترمين كده عصرتهم عليه، وظبطت بقى الخلطه بتاعتي. ما شاء الله كان تحفه يعني جميل قوي. اعملوه جنب اي اكله مشويات، جنب اسماك، بيبقى جميل قوي. سلطه الفلفل محترمه. ده طبعا بتنجان كنت شوياه وبرضه بحط له طحينه بقى. سلطه بابا غنوج. يبقى احنا عملنا سلطه بابا غنوج وعملنا سلطه فلفل وعملنا بتنجان محشي، عملنا بتنجان جميل محشي كده. دي السلطات بتاعتنا جهزناها قبل السمك بتاعنا، ونسيبها على جنب ونروح نعمل الرز الصياديه علشان نسيبه هو كمان يتشرب تمام. وبعدها نبدا نحمر السمك بتاعنا. بصوا بقى الجمال، حطيت الحله على النار
وحطيت هنا الزيت على النار، وكنت بقى ايه مجهزه البصله بتاعتي مخرطاها، وابتديت انزل بيها بقى احمرها. طبعا كلكم عارفين رز الصياديه بتاعنا لازم نحمر البصله تحميره محترمه عشان تدينا بقى ايه اللون الجميل بتاع السمك. وزي ما قلت لكم احنا لازم بنحمر البصل زي ما انتم شايفين كده، هنبدا نحمرها بس لازم بقى بتغمق شويه. ماشي البصله الجميله دي. وطبعا ريان ما شاء الله مظبطنا، مخلينا كل شويه نوقف تسجيل الفيديو علشان كل شويه يزن كل شويه يزن. صح ولا؟ قول لهم حطوا لايك لو وصلتوا معانا لهنا، حطوا لايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. هتشوفوا بقى طريقه كده لذيذه قوي عملتها وبعملها بقالي كتير جدا والله في تحمير السمك في الايام اللي ما يعلم بيها الا ربنا اللي احنا فيها دي. بصوا بقى البصله غمقت اهي، وهنزل عليها بالرز، وبعد كده هطفيها بقى بالايه بالميه بتاعتنا، ونحط الملح بتاعنا ونسيبه بقى يتظبط ما شاء الله. وكلوا احلى رز صياديه. لو وصلتوا معايا هنا للفيديو هنا بقى، صلوا على رسول الله، صلوا معانا على الحبيب المصطفى حطوا كده. لايك واشتركوا في القناه. حطوا لايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس وما تزعلوش عموري منكم. هنسيب بقى الرز بتاعنا كده يتشرب وياخد سوايه على راحته كده خالص. اول ما يغلي نبدا نهدي النار عليه خالص كده، وهنبدا بقى جبنا السمك. تمام. بصوا السمك الجميل ده، طبعا انا زي ما قلت لكم متبلاه بقالي وقت. تمام. عبال ما عملت السلطات بقى والحاجات دي كلها، فتشرب بقى من التتبيله بيبقى طعمه تحفه بره وجوه كده، متشرب منها حاجه عسل. انا حطيت معايا هنا شويه دقيق ورشيت عليهم شويه نشا. تمام. وشويه ملح خفيف كده، ظبطت الايه التتبيله بتاعت السمك. بصوا انا بوريكم السمك هنا وهو متبل بره وجوه اهو. تمام. طبعا حاطه بهارات سمك فالموضوع فارق يعني. هبدأ بقى احط الزيت على النار. طبعا عندنا ازمة في موضوع الزيت يا جماعة، زيت وسكر، بنحاول نقتصد على قد ما نقدر. بصوا بقى الحركة الجميلة دي، انا جايبة معايا طبق مية، والسمكة قبل ما انزلها في الزيت اقوم منزلها في طبق المية واقلبها يمين وشمال، وبعد كده انزل بيها في طاسة الزيت. انا هوريكم بداية التحمير وهتشوفوا نهاية التحمير. بجد الزيت والله زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله طالع منور لغاية ما خلصت تحمير السمك، والزيت ما شاء الله اللهم بارك. كل اللي انا بعمله حاجة واحدة، المصفى الصغيرة بس بنقي التوم والحشو اللي هو بيقع معايا في الزيت ده، بقوم ايه شايله بيه. بصوا زي ما انتوا شايفين كل السمك انزله في المية وارجع ايه. شايفين حتى هتلاقوا الطبق من تحت كده فيه زي دقيق، الدقيق الزيادة كله بينزل في المية، فتبص تلاقي مفيش دقيق بيتحرق والزيت يسود منك ويغمق. بصوا الجمال. شايفين اهو مصفى صغير، وابدأ اشيل البصلة اللي نازلة، الحشو اللي نازل اللي هو التوم اللي من جوه والفلفل. انا عاملة توم وفلفل كده في بعض وحطاهم فلفل اخضر، حاشية بالسمك ومتبلاه ببهارات السمك. فكل ما الاقي حاجة مثلا زي كده اقوم بالمصفى ايه شايلاه. بصوا بقى الجمال وطالع مقرمش ايه عسل ما شاء الله. مطلعاه اهو في المناديل. بصوا الزيت ما اتحرقش، الزيت لسه قاعد فاتح زي ما هو، ودي اخر سمكية انا كنت بحطها. بصوا نضفته بقى كده. بصوا الزيت اللهم بارك ما شاء الله عليه. كده خلصت كل كمية السمك بتاعتي، وشايفين الطاسة عاملة ازاي، وادي الرز بتاعي. وهنا بقى تعالوا نشوف الجمال. بصوا الرز الصيادية ولا السمك بتاعنا ما شاء الله لا قوة الا بالله. تمام. والسلطات كانت تهبل، كانت اكله بجد جميله جدا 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 ومشبعه جدا جدا جدا. صحه وهنا على قلبكم، ويا رب تكونوا عجبكم الفيديو كده. ما تنسوش الاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. استنوني في فيديو جديد.